عسلامة ومرحبا في فيديو جديدة باش نصلحو إكزرسيس جديد في السيري دي فيديو from beginner to advanced. دونك الإكزرسيس متاع اليوم فيه شوية خدمة. دونك هذاك علاش حبيت نرسم أنا سكتش قبل ما نبداو باش نربحو الوقت في الفيديو. كالعادة لي لونسي ديكزرسيس تلقاوها سيغ فيسبوك تونيزيا سويد وركس يوزر جروب. دونك إجاو نبداو. دونك عندنا السكتش متاعنا هذي باش نعملولو الريفولوسيون متاعو. دونك بوساج افيك ريفولوسيون. اوكي باهي. دونك صايي. دونك من بعد باش نختار البلان دو فاس متاعي باش نرسم عليه هو سكتش، نحط روحي نورمال على البلان دو فاس باش نجي نرسم الريكتانجل. واضح؟ باهي الريكتانجل متاعنا دونك يتعدى من دو بوان. دونك يتعدى من البوان هذيا، يتعدى من هذي هكا، يتعدى لهنا هكا. اوكي باهي باش نجي نقولو انه هذي وهذي كولينيير سي بون. باهي الديمونسيون نتاعو دونك 48 48. باهي شنيا تقعد المشكلة متاعنا انه مازال ماهوش توتالمون كونتران، جوست ليني دو كونستركسيون. ناخو الليني هذي والليني هذي والليني هذي دونك سيميتريك بارابور لهذي، دونك نردهم سيميتريك سي بون توتالمون كونتران ما عنديش مشكلة. دونك نمشي البوساج، البوساج اكسترودي. دونك البوساج متاعي باش تكون دونك بسات. دونك البوساج متاعي بسات، سات مش 60. دونك سات كهوا باهي. اما باش نستعمل لوفسيت معناها ديكالاج. دونك الديكالاج متاعي باش يكون ب 42. اوكي و انفيرسي اوبس مش انفيرسي، دونك هذه انفيرسي. اوكي 42. جوست نجي vérifier 42 42. اوكي دونك هنا جوست باش نبدل ماهيش بلان باش نحطها جوسكا لا سيرفاس هذيا ونقولو اوكي سي بون. تحصلنا على البيس متاعنا. باهي توا باش نجي نخدم دونك السلوت متاعي ولا الغينيور متاعي على الفاس هذي. دونك باش نرسم سكيتش على الفاس هذي. باهي باش نجي لهنا نرسم الغينيور متاعي باش ناخد ليني دو كونستركسيون هذي هكا. اوكي باش نرسم الغينيور متاعي البوان الاولى البوان الثانية ونرسم الغينيور. البوان الاولى البوان الثانية نرسم الغينيور متاعي. لو بوان الاولى والبوان الثاني نرسم الغينيور متاعي. باهي دونك نجي لهذيا، هذي الريون متاعها 2. دونك هذيا الريون متاعها 2 وهذيا الريون متاعها 2 زادا. دونك عندها نفس الريون مع هذيك، وهذيا الريون متاعها 3. اوكي دونك هذيا 12. دونك هذيا 12 هذيا دونك هذيا 12 زادا وهذيا 12 زادا. اوكي باهي لي بوان كلهم لي بوان هذوما الكل كوانسيد مع ليني هذيك، كوانسيد مع ليني هذيك. واضح؟ باهي دونك حطينا الدوز متاعنا. باهي دونك هذي. باهي دونك هذي والليني هذي دونك في البوان ميليو. واضح؟ دونك هذيك في الميليو، والديستانس ما بين هذي وهذي 2. اوكي والديستانس ما بين هذي وهذي 2 زد 2. اوكي سي بون سي بون. بعد enlèvement de matière ب 8. enlèvement de matière ب 8. دونك 8 enlèvement de matière ب 8 نقولو اوكي. دونك صار l'enlèvement de matière ب 8. اوكي باهي توا باش نجي نرسم السيركل متاعي ولا الترو متاعي. دونك باش نمشي للاسيستانس دو بيرساج. لاسيستانس دو بيرساج باهي
دونك باش نجي نحط روحي نورمال على الفاس هذيا، دونك نورمال على الفاس هذيا، اوكي. ونجي لهنا لاسيستونس دو بيرساج، نمشي للاسيستونس دو بيرساج هو الويزارد، نختار التيب متاع الترو متاعي، نختار الام 6 جوست لهنا باش نبدل لي ديمونسيون متاعي، دونك 15 و 12 صافا هاذوكم اللي حاجتي بيهم. نمشي نشوف البوزيسيون متاعها، دونك البوزيسيون متاعها باش تكون هوني، واضح. دونك هذيك البوزيسيون متاع الاولى، دونك جوست باش نرسم سيركل، تتعدى من هنا، دونك تاك تاك إشاب، اوكي، اوبس، دونك سيركل غلطة مش في البلاصة اللي حاجتي بها أنا، ولكن حاجتي بها في البلان، في البلان هذايا. دونك باش نجي نرسم السيركل متاعي، نختار هذايا ونرسم السيركل متاعي، اوكي. اوكي باهي، إشاب باهي دو بريفيرونس، اوكي نسكر. دونك باش نجي دونك باش نجي نختار الفاس متاعي هذايا باش نرسم عليها سكتش، نحط روحي نورمال عليها، باش نجي نرسم دونك بوان، دونك باش نجي نرسم بوان، نجي نرسم بوان، نحط البوان تاعي لهنا، واضح. باش نجي نرسم سيركل تتعدى من البوان هذيك، اوكي. والسيركل سيركل دو كونستركسيون، نحط الديمونسيون متاع السيركل متاعي اللي هي الديامتر متاعها 70، اوكي سافا. تقعد جوست البروبليم تاعي هي لونجل ما بين البوان هذايا لونجل ما بين البوان هذيك وال والليني هذي او فيرتيكال. دونك نجي لهنا جوست نرسم الليني متاعي هكا، دونك نحط لونجل ما بينات هاذوما الزوز اللي هي 22,5، واضح. اوكي باهي توا هذه جوست راهي فيرتيكال باش ما نغلطوش. من بعد نخرج من السكتش متاعي، نجي لهنا لل assistance de perçage، نختار الترو متاعي M6، دونك لهنا 12 و 15 سي بون، ونختار لو بوان هذايا. دونك اذا كان نمشي للبوزيسيون سكتش ترو هذايا نختار لو بوان هذايا، واضح. سي بون، اوكي نقولو اوكي، اوكي دونك صار البرساج متاعي، واضح. باهي توا باش نمشي للريبيتيسيون سيركولير، باش نختارو السيلندر هذايا الريبيتيسيون بويت، ونقولو اوكي، صارت الريبيتيسيون متاعي، واضح. واضح باهي كملنا هذيك. دونك يكفي اني هذوما يكونوا سيمتريك بارابور للبلان. دونك تاك نورمالمون اوكي معناش البلان، دونك لازم نحضر بلان دو سيمتري. دونك نجي لهنا للريفيرونس، في الريفيرونس نختار الريفيرونس تاعنا بلان مش اكس. دونك اوكي باش نختار الفاس هذيا ونختار الفاس هذيا. دونك من الاول اخترت ارك، دونك عنده الحق قال لي راك غلط، دونك باش نختار فاس وفاس. دونك باش ياخو هذيك المليون تاعها، اوكي. بعديك باش نجي لهذيك ونقول له دونك سيمتريك بارابور للبلان هذايا، اوكي سي بون ساتسفي. بعد للبلان هذايا باش نردو كاشي، اوكي سي بون هذيك سايي كملت. باهي دونك باش نختارو نختارو الفاس هذيك باش نرسمو عليها هي
سكتش نحط روحي نورمال عليها. به دونك سنتر لاين لهنا ما بين هادي وهادي. اوكي، وسنتر لاين لهنا ما بين هذيك وهذيك. اوكي به توا باش نحط 4 بوان. البوان الاولى، البوان الاولى، البوان الثانية، البوان الثالثة، والبوان الرابعة. به دونك ديستونس ما بين البوان هذي والبوان هذيك دونك دوني 38. والديستونس ما بين البوان هذايا والبوان هذايا 53 نورمالمون دوني زادا 53. اوكي به لو بوان هذايا و لو بوان هذايا سيميتريك بارابور للاكس هذايا. اوكي والبوان هذايا ولو بوان هذايا دونك لو بوان هذايا سيميتريك بارابور للاكس هذاك. اوكي به تقعد انه هذي دونك لو بوان هذايا وهذايا سيميتريك بارابور للاكس هذايا زادا. اوكي توتالمون كونترانت سافا ما عنديش مشكل. نخرج من الاسكيس متاعي. كنت راهو نجم وانا نخدم في بالاسيستونس دو برساج ديريكت نسيليكسيوني بالسكتش 3 دي، اما باش ما تدخلش بعضها ما نقعدوش نرسمو دونك حذرناها من قبل. واضح؟ قولو اوكي. اوكي اوكي سي بون. دونك كملنا لي دخول موجودين لهنا، لي دخول موجودين لهنا سي بون. باهي دونك تبقى عنا دخول واحدة دونك اللي هي موجودة في المنيو حسب ما نراو في البلان تاعنا. دونك باش نختار الفاس دونك مش هذي الفاس الاخر دونك الفاس هذايا باش نجي لهنا الفاس هذايا على الفاس هذايا باش نرسم السكتش متاعي. نحط روحي نورمال على الفاس هذيك. واضح؟ باهي دونك باش نجي ليني دو كونستركسيون دونك ليني دو كونستركسيون تاعي. اوكي باش نرسم الديامتر متاعي اللي هي 12 ولا مش ديامتر 12 جوست نحط البوان متاعي. دونك باش نحط البوان متاعي جوست نحط بوان كيما العادة. وعلى هنا البوان هاذيك تبعد ودونك تبعد 8 على الفاس هاذيك. اوكي سي بون. اوكي باهي بعديك باش نختار في الاسيستونس دو برساج نجي لهنا نختار M12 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 8 ou 10 M12 8 donc 8 ou donc هذيا 10 وهذيا 8. اوكي نجي لهنا نختار البوان هذايا دونك سكيتش 3 دي نختارو البوان هذايا نقولو اوكي. باش نختارو الفاس هذايا باش نرسمو السكيتش متاعنا نحطو روحنا نورمال عليها باش نرسمو السيركل. دونك السيركل متاعي الديامتر متاعها دونك الديامتر متاعها 6 دونك السيركل الديامتر متاعها 6. وبعديك باش نعملو انليفمون دو ماتيير اترافير دونك لهنا الفالور متاعنا باش تكون 33 دونك الفالور متاعنا 33. نقولو اوكي 33 اوكي نقولو اوكي. دونك
دونك الفالور تاعي 33. دونك هيك ليش تراو فما كات في وسط الميزون بلان تاعكم. دونك هذه سي بون كملت. دونك كملنا هذه جوست باش نزيد فيلت. دونك كونجي للفاس الوطنية هذيا جوست نبدل هذيك نحطها كونجي الفوق. لا مش هذيك الاتش. دونك كونجي لهنا سي بون مالي كلين صافا اوكي. مي دونك نورمالمون كملت الخدمة متاعنا. هذه كانت البيس متاع اليوم. جوست نمشيو الماتريو متاعنا، نختارو الماتريو متاعنا، بعد نمشيو لبروبريتي دو ماس. بروبريتي دو ماس نلقاو الماس متاعنا 1020.18 جرام. دونك كانت هذه الفيديو تاع اليوم، نراكم في فيديو اخرى.